بسام، ما كانت حلوة بحقك تكسر العصاية وتطلع من المحل هيك. صدقني يا سعيد لو ما كسرتها كنت يا اما بدي دق راسي بالحيط، يا اما بدي زت حالي عن الدرج، يا اما بدي ابلع شي طابه من طابات البلياردو حتى فيش خلقي. ليش طيب ليش؟ ما بتضل قصة كل هالشي ليش؟ لك سعيد انت صرت تعرف طبعي، انا لما بكون صايم خلقي بيكون براس مناخيري واعصابي بتتوتر ولساني بيفلت يا اخي. يعني على هالحالة هي من هون ليخلص رمضان رح تزعل منك كل رفقاتك. سيدي بحفظ، يلي بيزعل بيزعل ويلي بيرضى بيرضى، كتير فارقه معي يعني. بعدين مين قصدك انت من رفقاتنا؟ رفيقنا عمران مثلا، ليش زعلته؟ هيك لانه سرسري وغشاش وقليل امانه. هلا عمران هيك؟ يعني انت شو شفت منه لحتى عم توصفه هالوصف؟ لك مو قدامك صار يغش بلعب الشده؟ الافندي مد ايده بكل وقاحه وسرق الجوكر من الارض. قمت حضرتك ضربته بالورقة على وشه وقلبت الطاولة وبربرت لك شي نص ساعة زمان. ايه وشو فيها؟ اللي فيها انه عمران ما عمل شي بيستاهل لحتى تساوي فيه هيك، واذا غش باللعب يعني ما نحن لعبنا كله تسلاية وتضييع وقت. ما بعرف يا سعيد، هذا اللي طلع معي يوميته. فريد طيب، فريد ليش زعلته؟ لا تجيب لي سيرة فريد مشان الله، لك يا أخي هالزلمة ما بيفهم بأصول الحوار إطلاقا، بتحس كأنه في صبة ماطون بمخه. ليش ما؟ يا سيدي كنا قاعدين وعين الله علينا وعم نتناقش بمسلسل ماريا مرسيدس، هذا المسلسل المكسيكي. ايه عرفته. أصر الزلمة إنه الدراما المكسيكية متطورة أكثر من الدراما السورية. بقى بشرفك أنت بتقبل هيك حكي؟ هلا بغض النظر انت شو جاوبته؟ شو بدي جاوبه يعني؟ وقفته عند حده، ما ضل غير واحد طبل وقليل الذوق مثل فريد يناقشني بالدراما، هذا اللي كان ناقص والله. المهم انت شو قلت له؟ قلت له لمعلوماتك الدراما السورية غازية العالم بفانتازياتها، وقلت له كمان لو ما كان فيك 50 عقدة نفسية و60 عقدة نقص، ولو ما كنت ضعيف الشخصية وعديم الثقافة وعندك عقدة شيزوفرينيا وعقدة سوزيت واهتزاز بالشخصية، ولو ما كنت مارق بحياتك ب20 علاقة حب فاشلة، ما كنت تابعت هيك مسلسلات. وهو شو جاوبك؟ ليش بيصيرش يجاوب؟ هذا اللي كان ناقص والله. قسما عظما يا سعيد لو كان فاتح تمه بشي كلمة كنت شركته تشريك. هالحوار ديمقراطي هاد كان قبل المدفع ولا بعد المدفع؟ لا قبل المدفع. انا هيك توقعت.